أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا بدلنا آيات مكان آيات والله أعلم بما تنزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون كل نزله روح القدس من ربك بالحق لينذر الذين آمنوا وهدى وبشرى للمؤمنين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمون بصر لسان الذين يلحدون إليه أعجم وهذا لسان